أهلنا في المغرب الشقيق في طنجة العزة، يا من تقفون اليوم وقلوبكم وعيونكم تسبق المسافات تعانق القدس، أنتم يا عشاق القدس وفرسانها. لقد وفدنا من القدس والضفة الغربية وقطاع غزة ضمن وفد ضم شخصيات وقامات دينية ووطنية محملين بهموم أهلنا وآلامهم التي تنوء عن حملها الجبال. جئناكم من القدس ننقل لكم عذاب وآهات أبنائنا في قطاع غزة وبكاء أطفالنا وعذاب جرحانا وصمود أسرانا ودماء شهدائنا التي فاحت في تراب فلسطين للدفاع عنها. جئناكم من القدس أغلى بقاع الأرض، جئناكم من هناك من باحات المسجد الأقصى وكنيسة القيامة حيث يعانق الهلال الصليب دفاعا عن القدس. صمدت القدس بأيدي كافة فئات شعبنا، حملنا الحلم والألم حيث كنا الحامي للمشروع الوطني في القدس. انتصرنا وانتصرت القدس بصمود أبنائها، كسرنا كافة المخططات للمحتل وبدعم الجميع، ولا ننسى من ساندونا. القدس في الوطن بمنزلة القلب من الجسد، لذلك فإنه من الواجب علينا أن نبذل كل جهد ممكن في سبيل الحفاظ عليها ودعم أهلها وتعزيز صمود أبنائها في وجه آلة الاحتلال المتغطرسة. وهنا أستحضر الجهود المباركة والمبادرات الخيرة التي تبذلها وكالة بيت مال القدس الشريف في هذا المجال، والتي يجب البناء عليها وتطويرها لتكون الأساس لجهد عربي جامع تكون القدس بوصلته ومبتغاه. أكثر من 25 عاما من العطاء، هذه الوكالة رسخت في عقول وقلوب المقدسيين العلاقة الأخوية، ورسخت فكرة نصرة المظلوم والوقوف مع الحق مع شعب يظلم وتنتهك حرمته وسلبت أرضه منذ أكثر من 100 عام. إنها القدس تتعرض لهجمة صهيونية احتلالية شرسة تطال البشر والحجر والشجر بل وحتى الأموات في قبورهم. أيها الإخوة والأخوات، إن ما يتعرض له شعبنا في قطاع غزة من مجازر تنألها البشرية، هذا البطش وهذا الدم الذي يجب أن يتوقف، هذا القتل وهذه المعاناة يجب أن تنتهي. أكثر من 38,000 شهيد، ألا يكفي هذا الدم الذي يسيل في غزة؟ أما آن لهذا العالم الصامت أن يوقف هذه الحرب الظالمة؟ من غزة الحبيبة الجريحة الصابرة الصامدة إلى المغرب العزيز، جئناكم من هناك من تحت الركام لنقول للعالم أن لن نركع ولن نرحل، سنبقى صامدون إلى أن يأذن الله، وإن وعد الله حق. أيها الإخوة، أيها الأخوات، أكرر شكري للمملكة المغربية ملكا وحكومة وشعبا على جميع جهودهم ودعمهم لفلسطين والقدس على وجه الخصوص، وأعبر عن فائق امتناني على حسن الاستقبال وطيب الاستضافة التي لمسناها خلال الأيام الماضية، ولن يفوتني أن أتوجه بالشكر لأحبتي وأهلي في القدس الشريف على صمودهم ورباطهم، فهم رأس الحرب في مواجهة هذا المحتل، وهم يواجهون مصيرهم بإيمان منقطع النظير، كيف لا، وهم الذين أنعم الله عليهم أن يرقبوا غروب الشمس من أفق القدس، وأن يصحوا على صوت أذان الفجر يصدح من ساحات المسجد الأقصى المبارك. أنتم اليوم بمهرجانكم هذا ترسلوا رسالة بليغة وموقف واضح صادق لكل العالم في ظرف هو الأشد معاناة والأصعب. إن القدس كانت وستبقى مدينة عربية إسلامية قلب فلسطين وجوهرها. والسلام عليكم ورحمة الله.